اهلا بيكم في فيديو جديد. المشكلة دي بتواجه ناس كتير، وعشان تعرف الحالة اللي عندك دي علاجها ايه وهل ده عيب ولا لأ لازم تعرف تشخصها الاول. وعشان كده هنقسم الحالات ديت لحالتين اساسيين. اول حاجة لو البيض ده غير مخصب يعني مفيش فيه جنين، والحالة التانية لو البيض مخصب وفيه جنين. عشان اعرف البيض ده مخصب ولا لأ الحل الوحيد كشف على البيض بكشاف الموبايل. همسك البيضة بعناية جامدة جدا تحت كشاف الموبايل، ولو شفت اي صورة من الرسومات ديت اللي هعرضها لكم دلوقتي يعني فيها شعيرات دموية يبقى البيض مخصب. لو البيضة اللي العصفورة رميتها بره العش غير مخصبة يبقى ده حاجة طبيعية وسلوك طبيعي من الأنثى، لأن النتاية بيكون عندها إحساس بالجنين داخل البيضة من أول ما بيبتدي قلب الجنين في التكوين. فلو العصفورة رمت البيضة بره العش ده معناه ان الجنين دوت ميت او مفيش جوه البيضة جنين، وده اللي الام حسته. وده تفسير منطقي انك تلاقي بيضة واحدة من كل البيض المخصب في جنب لوحدها جوه العش، او العصفورة رمياها بره العش. دي بتبقى حالة لو البيض غير مخصب. تعالوا بقى نشوف الحالة التانية واللي ليها أسباب كتير. لو البيض مخصب يعني فيه جنين، ايه الأسباب اللي يخلي العصفورة ترمي البيضة برا العش؟ أول سبب لو أول مرة تبيض. لو النتاية اللي عندك دي أول مرة تبيض يعني لسه خبرتها قليلة، بيقولوا عليها غشيمة، ساعتها ما نقدرش نلومها لان دي بتبقى خبرتها لسه محدودة، وبنفضل الحالة ديت تجربها عش تاني قبل ما تحكم عليها عشان تكتسب خبرة زيادة، والمرة الجاية ممكن تقدر تحضن على البيض كويس. السبب التاني وده اللي ممكن تستعجب منه فعلا وتستغرب هو ان يكون انت السبب. بالظبط انت السبب. ازاي؟ ممكن تكون بتفتح عليها البياضة كتير بدافع الفضول، او عايز تطمن تشوف البيض فقس ولا لسه، لكن انت متعرفش انك بالطريقة ديت سببت قلق كبير عند العصفورة. انت بالطريقة ديت خليتها خايفة على البيض بتاعها، لان هي كده حست ان المكان دوت خطر وما بقاش مكان امان للبيض، فهترمي البيض بره العش حتى لو كان مخصب عشان عدم شعورها بالامان. عشان كده بننصح ان لازم تسيب العش دوت، مش كل شوية تفتح وتقفل فيه، لازم العصفورة تحس بالامان التام داخل العش عشان تقدر تحضن على البيض وتكمل رقاد عليه لحد الفأس. لو لازم تفتح العش لسبب ضروري ممكن يكون مرة واحدة في اليوم، بيفضل اللي انت تخبط على باب العش قبل ما تفتح. ايوه زي ما بقولك لازم تخبط على الباب وتفتح بالراحة جدا عشان ما تخوفش العصفورة، وخوفها ده ممكن يسبب ان هي تيجي تطلع تكسر بيضة لا قدر الله. ولو العش اللي عندك فيه باب من فوق يبقى احسن اللي احنا نفتح الباب اللي من فوق، ولكن برضو بعد ما نخبط خبطتين بساط كده على العش بحيث ان العصفورة تبقى عارفة او تمهد لها ان انت هتفتح، فما تسبب لهاش اي ذعر. وبكده دي بتبقى الحالة التانية اللي يخلي العصفورة ترمي البيض بره العش، خصوصا لو كان مخصب. الحالة التالتة لو الأنثى مرهقة أو داخلة على مرض. ممكن تكون الأنثى اللي عندك مرهقة أو داخلة على مرض، ممكن تكون داخلة على دور برد أو إسهال أو أي مرض غير ظاهري، وفي الحالة دي أنت ما بتكونش واخد بالك، فهي بترمي البيض بره العش لأن هي بتكون تعبانة وما عندهاش أي قدرة إنها ترقد على البيض. في الوقت ده لازم التدخل منك فورا وتلحق الأنثى تشوف التشخيص الصح لحالتها ايه، إذا كان برد أو أي مرض معوي أو تنفسي، وتوفر لها العلاج اللازم قبل ما تهجر العش وتسيب البيض. اما الحالة الرابعة اللي معانا هو اعطاء محفزات في فترة الرقاد. يعني حضرتك من غير قصد حطيت حاجة بتحفز على التزاوج للعصافير، وديت بتكون زي الجرجير او الفلفل الحراق او ادوية محفزة على التزاوج.
ده بيخلي الذكر بيبقى زايف، يعني بيبقى مشتاق جدا للتزاوج، فبيقوم داخل مكسر البيض، لانه بيطلب من الانثى التزاوج وهي بترفض لان هي راقدة على بيض. فهو بيقوم مكسر البيض او رميه بره العش، رغبة منه ان هو عايز يتزاوج مع الانثى، وبالتالي بيفسد البيض برميه بره العش. وعشان كده بننصح في الفترة ديت اوعى تقدم اي محفزات تزاوج طول ما الانثى راقدة على بيض. الحالة الخامسة اللي معانا هي انك تلاقي جوه البياضة نفسها حشرات، وجود حشرات بالعش. حشرات موجودة في العش ممكن تخلي العصفورة ما ترقدش على البيض، ممكن ترمي البيض بره العش، ممكن تعمل يعني كوارث. ده ممكن لو ربنا ستر والبيض فقس وطلع زغاليل، ممكن الزغاليل تموت من الحشرات ديت. عشان كده بننصح اول ما تحس ان في حشرات، يا اما تنظف العش نظافة جيدة، يا اما تغير العش بالكامل. ونظافة العش وطريقته هنعمل بيها فيديو مفصل، لكن بصفة عامة لازم على الأقل تنظف قفص العصافير مرة أو مرتين في الأسبوع، عشان ما تديش فرصة لتكوين أي حشرات زي الفاش أو غيره. في حاجة كمان عايز أقول لكم عليها، ممكن يكون العصفورة شافت مثلا فار أو نوع من أنواع القوارض أو الطيور الجارحة، وده بيخليها خايفة جدا لدرجة إن هي ممكن تقلق على البيض فترمي البيضة برا العش وهو مخصب. دي برضو كانت حالة موجودة عند حد أعرفه، فحبيت برضو أعرفكم عليها وأقول لكم عليها. بكده يكون انتهى الفيديو بتاعنا. فياريت ما تبخلش عليا بلايك لو كنت استفدت مني، وتعمل شير عشان نقدر نكبر، وهنكبر بيكو ان شاء الله.